السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدرتو لاباس عليكم؟ بخير هانيين. نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو. بسم الله. اليوم جيت نشارك معكم البريوش. عندي هنا الفرص مغربلها البنات، وعندي الزلافه ديال الفينو، معلقه ونص ديال الخميره فورية، عندي نص معلقه ديال الملحة ومعلقة ديال السنيده وجوج معالق ديال الحليب غبرة، حليب غبرة نيدو. هانتوما البنات هاد البريوش كيجي غزال. وعندي المدافي، المدافي طريقه العجينة، جوج معالق ديال النيدو، وكيجي البنات غزال. هانتوما البنات ما تنساونيش البنات من ال partager مع الحباب والصحاب، ما تنساونيش من ال abonner باش يوصلكم الجديد. باش تكبر القناة. وشكرا للبنات على التعليق ديالكم الزوينة، شكرا لكم بزاف خارج المغرب وداخل المغرب. شكرا للبنات اللي واقفين معايا. هانتوما البنات كنعجنوه بشوية بشوية بالمدافي. هانتوما البنات ساليت، كنغطيه بواحد الميكه وكنخليه يخمر، كنغطيوه بواحد المنيدل. هانتوما البنات ضعف الحجم ديالو. كنخرج منه ديك الهواء كله. دابا غنحطو، ندير شوية الطحين ونحطوه على حسب باش غنخرج منه ديك الهواء. هانتوما البنات كنقطعو صغيور باش يجيني في الخدمة ساهل. عندي جوج معالق ديال الزبدة، sachet ديال ال vanille، كندخلها البنات ديك الزبدة مزيان، كنخدمها مزيان واخا كتشوفوها كتلصق. هانتوما كتزيدوا الطحين. هانتوما البنات عندي ال vermicelle هذا في الفريغو حتى كنسالي عاد كنخرجو. هانتوما البنات كنديرو على هاد الطريقة ديال الباكيط. وكيجي البنات هاد البريوش غزال كيجي. هانتوما في الوسط البنات كندير وحده قريصه وحده. هانتوما هاد الطريقة كي غندير، وكنخليها البنات يخمر مزيان حتى كيخمر. وكنشعل الفران هو ناقص بحال اللي غديروا مسكوته. هانتوما كنديروا البنات من الفوق. هانتوما البنات دابا خمر، نردو دابا غندخلو الفران. هانتوما البنات جا غزال دابا بالصحة والراحة. هانتوما كيف جا، راه سخون، ما بغيتش هذا راه سخون، قطع لكم نبين لكم هو هذاك. عفوا نشارك معكم العصير. بسم الله. عندي بنانه ونص. وخياره وتفاحه، واللي بغى يدير المقادير مدوبله غدوبلي. السكر على حسب الذوق. وكيجي البنات هاد العصير خطير، كيجي غزال. هانتوما كاس ديال دانون، ديال البنان، عندي جوج ديال الكيسان ديال الماء، كنزيد الثالث. هانتوما البنات جا غزال. وما تنساونيش البنات، ما تنساونيش نبارطاجي. شكرا لكم مع الحباب والصحاب، وشكرا لكم وبالصحه والراحة. نتمنوا البنات تجربوا تردوا عليا الخبر في التعاليق.